مؤلم جدا أن تتأمل كيف لعام واحد أو حدث واحد أن يغير حياتك بهذا القدر. كيف يختلف الزمن باختلاف المشاهد والذكريات. بعض الشهور تمر وكأنها أيام، وأخرى تجعلك تكبر 10 أعوام، 7 أشهر، ويد الظلم تضرب بلا هوادة. 7 أشهر ورائحة الموت في كل مكان. فلسطين، تلك الأيام ستمضي وستلتئم جراحك. نواقيس الآهات لن تعزف طويلا. ثياب الألم سوف تتدلى من أكتافك زهورا يملأ أريجها الدنيا، كل الدنيا. سيقفز أطفالك فرحا، ستمطر سماؤك أملا، وأرضك ستزهر أرضك سنابل ذهبية تعانق أشعة الشمس. شمس ستشرق قريبا بإذن الله، بإذن الله، على أرض حرة مستقلة. اليوم صوت العدالة ارتفع، طغى على كل أبواق الظلم العنصرية. اليوم العالم كله يقف مع القضية، يقف مع الإرادة العربية، يقف مع نداء الإنسانية.